عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين؟ شبعتوا شي راحه؟ ما بقى والو البنات المدرسه. المهم كلنا تكرفسوا لينا يدينا وتكرفس لينا الحمنه راه الصيف وهذا الشمس ضروري كيكون كلشي اكثر يدينا والرجلين والوجه كياكلها. هاد الوصفه البنات بزاف اللي عارفه وبزاف اللي غيكون مجربها. هاد الوصفه البنات كلشي جربها وما كاينش اللي جربها وما شكرهاش، راه معروفه في الفيسبوك. كتصلح الجسم وحتى الوجه. انا نقول لكم الوجه عمرني ما جربتها، وعلاش ما غنقدرش وما جربتهاش وما نقدرش نجربها؟ علاش؟ حيت فيها شي مكونات اللي ما كيداروش للوجه. بالنسبه للصابون البلدي انا ما تنصحش به. كاينين الناس اللي داروها للوجه وقال لك عطاتهم نتيجه واعره، والناس بزاف اللي شكروها بزاف بزاف. انا جربتها ليديا وجربتها رجليا، عاد غادي نعاودها عاوتاني حيت كدار جوج مرات، حتى مره في السيمانه، جوج مرات في السيمانه. قلت غادي نعاود نديرها وقلت نوجدها، علاش لا ما نصورهاش ونشاركها مع البنات. هاد الوصفه البنات شنو فيها؟ انا غنقول لكم شنو فيها ونقول لكم كل مكون لاش كيصلح، وانتم ملي تلقاو شي وصفه بحثوا على المكونات، ماشي غتشدوا وديروا. البنات على بركه الله غنقول لكم مكونات الوصفه، ومن بعد غنقول لكم كل مكون لاش كيصلح. وانتم بالدور ديالكم قبل ما تستعملوا اي مكون قلبوا عليه في جوجل. راه دابا تبارك الله كلشي شاد التليفون في يدي. فيها مايزينا معلقه كبيره ديال حليب غبره، معلقه كبيره ديال قهوه سريعه الذوبان. ديروا ساشيه، اللي ما عندوش هذه شري ساشيه الذهب. وفيه معلقه كبيره ديال الخل، اما خل التفاح ولا الخل العادي ماشي مشكل. وفيها فرماجه والصابون البلدي. انا عندي ساشيه، الا ما قداتنيش عاد نزيد، ولا عندكم ديال العبار ديروا ديال العبار. انا ما لقيتش، لقيت غير هاد لي ساشيه غنستعملهم. دابا البنات غنقول لكم كل مكون لاش كيصلح. الفرماج البنات كيساعد على نمو ديال الجلد، وفيه فيتامين بي مهم بزاف للجلد. عندنا البنات مايزينا او نشا الذره، كل واحد شنو كيقول لها. مايزينا البنات كتحتوي على المعادن والحمض الاميني اللي كيحافظ على الصحه ديال البشره ديالنا والنعومه ديالو. ومزيانه بزاف المايزينا او النشا الناس اللي عندهم البشره كتكون مزيته، وكتحيد لينا الحبوب من الوجه. البنات اللي فيهم الحبوب يقدروا يديروا مايزينا مع اي حاجه كتصلح لهم الوجه ويخلطوها ويديروها، كتحيد لينا حتى الحبوب من الوجه، وكتبيض وكتفتح البشره. عندنا البنات نيسكافي او كاين بزاف الماركات، كل واحد يدير الماركه اللي بغا. عندنا القهوه سريعه التحضير، كدير لنا تقشير البشره وكتحيد لينا الجلد الميت وكتنعم لينا الجلده ديال الوجه، وكذلك كتغذي لينا الجلده. عندنا البنات الخل البنات كيكرم لينا الحبوب. باش كنقول لكم هذه الوصفه كتصلح حتى الجلد، حتى زعما الجلد ديالنا نديروها الدات ديالنا كامله، بحال الناس اللي كيكون عندهم الحبوب في الظهر يقدروا يديروا هذه الوصفه كامله. مهم من بعد غنقول لكم كيفاش الطريقه ديالها. الخل البنات كيحيد لينا الحبوب، كيحيد لينا الحكه اللي كتكون لنا في الجلد، وكيفتح لينا البشره، وكيحيد لينا حتى الكلف من الوجه. انا تنقول لكم استعملوها، غير حاولوا تستعملوها نتوما، استعملوا هذه الوصفه غير للجلد ديالنا، غير للجسم. مثلا نخلطوا هذا الشيء كامل وندوبلوا المقادير ونديروا هذه الدات ديالنا كامله ونخليوها حتى تنشف، وديك الساعه ندخلوا للحمام ونحيدوها نقشروها، وعاد ديك الساعه نديروا بالماء دافي، وديك الساعه نحكوا وشوفوا البنات النتيجه كي دايره. اما البنات اللي بغاو يديروها ليديهم ورجليهم كذلك يخلطوا المكونات كاملين، المكونات اللي غادي يقدوهم ويديروها ليديهم ورجليهم ويخليوها حتى تنشف. ديك الساعه يديروا في الماء دافي، يشلوا يديهم بالماء دافي ويديروا كوماج، مزيان يديهم ورجليهم. وديك الساعه يديروا شي زيت ولا شي كريم اللي كتوافقوا. هاد هاد المكونات كاملين كيبيضوا الجلد، وغادي تشوفوها من الاستعمال الاول تيبيضوا الجلد بواحد الشكل غزال، وكيقشروا لينا كيحيدوا لنا الجلد الميت. عرفتوا دابا مع البحر لا بيسين الانسان تيخرج في الشمس، راه ضروري الصيف واخا تبقايها في الدار باذن الله سبحان الله الوجه ديالك كيتبدل. هاد المكونات البنات، هاد الوصفه غادي ديروها وغادي تشكروني عليها، كلهم مكونات غزاله. ويقدوا مثلا الناس اللي بغاو مثلا دابا ما كاينش الحمام، نهار يكون الحمام تقدروا تزيدوا معاه حتى الداد البنات كيمشي مع هاد الوصفه غزاله. النيره الزرقاء حتى هي كتمشي معاها، كاين بزاف د الحوايج اللي كيمشيو معاها. دابا انا عطيتكم هادشي اللي تقدروا ديروا غير في الدار. اما بالنسبه للناس نهار ان شاء الله يحلوا الحمامات تقدروا تزيدوا معاها، نقدروا نديروها في شكل اخر.
والبنات الفرماج اللي غيجيكم غريب، عرفتوا الاخواتنا الصحراويات تبارك الله وصلا نبيع عليهم، راه وصفاتهم رائعه، دائما تيديروا في التبريمات تيديروا فرماج. جربوها البنات وردوا عليا، غير نتوما ديروها بنفس المقادير مضبوطه وتفكروني. والناس اللي بغاو يديروها لوجههم يحيدوا الخل ديال التفاح ويحيدوا الصابون البلدي، يحيدوه يخليو غير هاد 4 المكونات ويديروها حتى لوجههم، راه كتخرج الوجه كيلمع. دابا البنات على بركه الله غندوزو للوصفه. دابا غادي ندوزو للطريقه. ضروري البنات اول حاجه غادي ديروها وهي الفرماج والصابون البلدي. علاش الفرماج والصابون البلدي؟ منين غادي حيت الفرماج هو اللي شويه صعيب انكم تدمجوه، اكثر ملي تيكون في الثلاجه، باش تجيكم الوصفه تولي بحال الزبده، ماشي تشدوها وتخليو الفرماج محبب وديروها، راه ما غدير لكم حتى شي حاجه. جربوا البنات غير الفرماج لوجهكم ونيسكافي وحليب غبره وتفكروني، وخلطوا هذيك الساعه. صابون البلدي راه يخلط لكم، صابون البلدي اكثريا هذاك ديال العبار راه يخلط لكم مزيان. انا غادي دابا درت الفرماجه غنزيد عليها الصابون البلدي، ونهار يحلوا البنات ان شاء الله الحمامات ويحيد علينا ربي هذا الوباء، ديروا البنات هاد الوصفه وزيدوا معها اداد وتشوفوا النتيجه كيفاش دايره. واللي كيغسل غير في الدار يديرها غير كما قلت لكم هكا ويزيد معها الداد. عرفتي كيفاش كيخرج الجسم؟ كيخرج الجسم غزال. غير تبعوها وردوا عليا. اكثريا البنات اللي كحلوا رجليهم بالشمس عرفتوا مع الصناد اللي كتبقى لينا داك كيبقاو لينا دوك لي تراس ديال الصناد في رجلينا، جربوها. ولكن ضروري البنات نمعكوها مزيان، راه مازال غادي نزيد نمعكها. انا درت هنايا القياس غير ديال يديا ورجليا، ملي كنبغي ندير مثلا اللحم ديالي كامل انا كنكثر. وهي من الاحسن ديروها وتخليوها على لحمكم تتكرم، ماشي ديروها وتكون هي باقا فازقه وتدخلوا نتوما تدخلوا عاد تحيدوها. دابا غنزيد عليها حليب غبره، نزيد عليها مايزينا او نشا، نزيد عليها هذه نسكافي. ديروا ساشيه، الناس اللي ما عندهمش قرعه ديروا ساشيه. نزيد عليها معلقه كبيره ديال خل التفاح، ولا الخل حتى الخل الاخر كيخدم. راه فايسه ديرها شحال من مره كنديرها بالخل عادي. انا من نهار اللي شفتها وانا كنجرب، انا عجباتني هذه الوصفه. راه كاين بزاف البنات اللي غيكونوا استعملوها. دابا بالنسبه للصابون البلدي ما تزيدوش الصابون البلدي بدقه واحده، زيدوا شويه بشويه باش ما تجراش ليكم وتبقى غادي داكشي كيقطر ليكم، باش ديريها وتجيك هكا ماشي تجيك جاريه. انا البنات غادي نكمل ندمج هادشي مزيان باش ما نطولش عليكم الفيديو ونعاود نرجع. دابا البنات ها هي من بعد ما خلطت داكشي مزيان، ما تكثروش البنات الخل، ولا ديروا المقادير اللي عطيتكم، ولا اللي بغى الدوبل عاد الدوبل المقادير والدوبل كلشي. تنشدها مثلا انا غنديرها باغاها ليديا ورجليا، غنشدها غندير ليها بحال هكا على يديا بحال هكا البنات. غندير ليها كلها هكا ليدي، اي بلاصه بغيت نديرها ليها غندير لها بحال هكا ونخليها حتى تكرم. خليها هكا حتى تكرم مزيان بحال هاد الطريقه هذه للحمي كامل، ونخليها حتى تكرم. وديك الساعه عاد غادي نغسلها، ماشي غنديرها بحال هكا ونخليها مازال فازقه ونحيدها ونقول ما دارت ليا والو، لا خليها حتى تكرم باش كدير لك بحال كوماج الوجه اللحم ديالك. ديك الساعه ملي غادي تحيديها عاد غادي تمشي غادي تدخلي للحمام ديالك وديري عليك الماء دافي وتعاودي تحكي. صدقوني البنات تعطي نتيجه رائعه. جربوها البنات وردوا عليا. راه كلشي هادشي اللي درنا هنايا كيعملوا كمبيضات للوجه، لا عفوا للجسم ديالنا. وكما قلت لكم اللي بغات ديرها للوجه دير فيها غير قهوه هذه النسكافي، ودير فيها مايزينا، ودير فيها حليب غبره، ما ديرش الخل وما ديرش الصابون البلدي. راه كاينين قنوات اللي داروها حتى للوجه وكيحلفوا انها عطات نتيجه زوينه، وشحال من وحده كتبات لهم في لي كومونتير انها كتعطي نتيجه. وفعلا هادشي كامل مبيضات زوينين للوجه. ومع الصابون البلدي راكم عارفين شنو كينوض لينا من اللحم ديالنا،
كنتمنى البنات دابا انا ما غاديش نبقى معكم هكا حتى تنشف، حيت كتاخذ وقت، حيت على الاقل خصها واحد ربع ساعه. انا غنخليها نكمل يديا ورجليا كاملين، غنخليها واحد ربع ساعه على يديا ورجليا حتى تنشف. ديك الساعه غادي ندخل الحمام وغادي نحك رجليا. كنتمنى البنات الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم ونالت الرضا ديالكم، واللي عجباتو الوصفه وجربها يخليها ليا في لي كومونتير. ديروا لي جيم وبارطاجيو الوصفه مع الاهل والاحباب في جميع مواقع التواصل الاجتماعي، وشكرا.